خامس تحديات ل Project Runway الجزائر. مرحبا بكم في العدد الجديد Project Runway الجزائر. ارتفعت فيه المنافسة أكثر وأكثر ومدت بعد آخر للتصميمات. مفاجأة كبيرة تسناكم هاد السمانة تخليكم تعيشوا الإثارة. So راكم واجدين التحدي تاع اليوم؟ Non seulement عجبني وشفت روحي لبسته. حتى l'accessoire était Oui, oui. Project Runway الجزائر نهار السبت 29 تاع العشية على شروق TV.